لكش انا راني مشغوله هاد الايامات برك. هاد اليوم من الصباح وانايا برا. قداش عندك؟ عندي ثلاثة. اقراي commentaire. بنتك تزوجيها ولا تقرا؟ شوفي بنتي انايا، شوفي بنتي انايا، شوفي بنتي انايا، كي تجيكم la bonne part تزوجوا. انا بنتي تجيها خطاب مليح ويكون فيه يعني ما ترضاوه لبناتكم، القرايه تقدري تتزوجي وتقراي. انا عندي في فاميلتي بزاف ناس متزوجين وقراو médecine، قراو العجب، قراو biologie، قراو الحاجات اللي واعرين. احكي لهم على خالتك عايشه. قراو en même temps، داروا قرا دارت la spécialité وهي تربي في التوام. دارت la spécialité تربي في التوام وزادت الثالث دارت la spécialité. هادو الناس اللي يقول لك انا كنت نقرا، راكم غالطين. الحياه ما تساويش القرايه parce que راح يفوتك القطر. même soit. القطر، القطار يفوتك. كاين حاجات تفوتوا. même البنات. الزواج تزوجي الا كتب لك ربي دريه كتب، ولا ما كتبش ما كتبش. بصح كل حاجه نديروها صغار تكون خير لينا. La couleur ان شاء الله. السمانه الجايه نقول لكم، نعطيكم بزاف les détails. Les détails. ونقول لكم من تروحوا تشريو les extensions originales، ما تروحوش تشريو وخلاص. هادو deuxième choix و troisième choix. روحوا شوفوا، يعني même كي تشريو روحوا، كي تشريو روحوا بدلوا، روحوا شحال من وحده، أربعة خمسة من هناك. شوفوا انايا كي تجي وحده تقول لي كيفاش تتعاملي مع طفل صغير يكذب؟ شوفي السبع راه يكذب، قولي لنا واش يكذب ونقول لك. صح، انا بنت خالتي كانت تقرا وهي بالحمل واليوم راهي طبيبه، ربي يبارك. هذه ال médecine صعيبه كاع. Moi, j'ai eu mon bac et j'avais deux enfants, 6 ans et 8 ans. الله يبارك. تحس بيه بزاف، تحس بالك. لا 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 لا، علاش يكذب؟ فاش يكذب؟ قولي لنا فاش يكذب ونقول لك. اذا يكذب مثلا يدير les histoires، كاين بزاف ناس عنده خيال واسع. كاين ماشي كذاب، pardon، كاين ماشي كذاب، ينسج خيال، عنده خيال. باش انا علاش قلت لك كيفاش يكذب؟ كاين دراري صغار ينسجوا خيال. كنت تشوفي كاين دراري صغار يتخيلوا واحد الصوالح ما تامنيش راسك، ما تعرفي l'histoire، ما تعرفيش كاع كيفاش يجيبها لك. هذا كاين اللي عندهم خيال واسع، يبدا يقول لك مثلا سيري واش كانت تقول لنا؟ كانت تحكي لنا واحد الخطره جاتها قمله. نروح نحكي لكم هذه. واحد الخطره جاها واحد الخيال واسع، كانت تقرا في la crèche. Bon، انا كنت خدامه، نحطها في la crèche وتروح تقرا وتعاود ترجع la crèche، parce que ما كاش كيفاش تجي على 10 للدار، بعد تعاود تروح للوحده، بعد العشيه حتى 5:30 باش يروح باباها يجيب، 4:30 يجيبها باباها. كانت جابت لنا واحد l'histoire مانيش حابه كاع نحكيها لكم. جا هذاك العام قمل في les écoles وجا في les crèches et tout القمل، وهذاك النهار طلعوا لها زوج قملات في راسها. لقيت لها قمله في جهه وقمله في جهه. وهذاك العام مات بابا الله يرحمه، شفيتي عليها؟ إيه. بعد بدات تحكي لنا، تحكي لهم الحكايه. قمله وقملون. سميتهم قمله وقملون. عندهم كوزينه و chambre وصالون، شغل عندهم الدار عند، وراهم قاعدين في الكوزينه، راهم هنا راهم ياكلوا، راهم هنا راهم ياكلوا، راهم قاعدين هنا راهم شربوا الدم، راهم يفطروا، راهم يفطروا. خلصي. شوفي دوك انا من قبل ما نقول والو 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 والو، ما عندي واش نقول، الحكايه خلصت. قلت لكم سميتهم قمله وقملون وقميلو وقميله، الراجل ومرته والاخر.